ازيكم؟ تعالوا النهاردة نرسم المنظر الجميل ده مع بعض. نرسم تلج وشجر وجبل وكل حاجة جميلة. معاكم هبة شلبي، رسامة أكريليك، ودي سلسلة للمبتدئين. لو حابين تشوفوا فيديوهات قديمة هتلاقوا لينك في الديسكريبشن، واكتبوا لي كومنت لو عجبكم الفيديو، واكتبوا لي لو عايزين تشوفوا حاجات معينة أو تتعلموا حاجات معينة. متنسوش برضو تعملوا سبسكرايب عشان تشوفوا كل جديد معايا. يلا بينا نبدأ الفيديو مع بعض. هنبدأ الرسمة دي بالخلفية، وهناخد الأبيض على طول على اللوحة ونحط عليه الأزرق ونخلط على اللوحة على طول. مش مهم خالص ان احنا نخلطها في الباليتة الأول. انا بخلطها على اللوحة على طول، ما عنديش مشكلة. بعد كده هزود أبيض عشان أفتح. انا اللوحة عندي لسه منشفتش، فالألوان بتدمج، يعني بتندمج بسرعة مع بعض. انا بفتح بزود بس أبيض على الموجود، هو بيديني الأزرق الفاتح ده. بفضل أزود بس في الأبيض، وانا بعمل بس شوية غروب بسيط كده. هو مش هيبقى باين معايا، بس انا حبيت اعمله عشان لو بان منه حتة يبقى باين بس في الخلفية. وبعد كده انا هعمل الجبال بتاعتي. بنحط شوية اسود على شوية ازرق على ابيض كتير. احنا هنعمل درجات، كل ما الجبل بيبقى بعيد بيبقى فاتح قوي. فانا بزود الابيض على اساس ان انا عايزه اعمل اللي هو الحته البعيد، اللي هو يعني انا بعمل كذا جبال ورا بعض. انا بعمل البعيد الاول اي شكل انتوا حابينه، اللي هو ابعد حاجه، وبمشي عليه. انتوا زي ما شايفين انا خبيت الغروب اللي انا كنت عاملاه، مكانش قصدي، بس يعني عامه انتوا ممكن تخلوا الجبل تحت شويه، او تعملوا الغروب فوق شويه، او متعملوش غروب اصلا. وبعد كده اللي هي الطبقه اللي قدامه الجبل التاني، زودت شويه ازرق وشويه اسود بسيط جدا على اللون اللي موجود، اللي انا عملته، اللي هي الحته اللي ورا. وبعد كده اخر واحدة اللي هو الباين اكتر قدام، انا بحط بس شوية غامق في اللي ورا على اساس ان بدي الظل يعني فيها شوية. بزود الازرق والاسود برضو عشان اعمل اللي هما الجبل اللي قدام، اللي هو اقرب حاجة يعتبر لينا يعني. وبعمل الشكل اي شكل برضو يعني زي ما انتوا حابين، عشان انا حاطة في دماغي ان انا هعمل شجر الناحية التانية، فببين الجبال الناحية دي اكتر. بس وبعد كده انا عايزة اعمل الحتة اللي هي هيبقى فيها تلج وشجر وكده، انا هعملها غامقة. انا خدت اسود على الازرق اللي معايا. انا ما غسلتش الفرشة، وحطيت الغامق ده في تحت الجبل على طول عشان اعمل فاصل، ان انا هغمق من هنا وهروح على فاتح. وبملى بس الحتة دي، يعني اللي هي الحتة اللي هتبقى كلها تلج وشجر والكلام ده كله، بملاها بلون غامق، لون ازرق واسود يعني. فانا بملاها بس يعني عشان انا هبقى عامل ديتيلز بعد كده، بس انا بحب يبقى في طبقة الاول وبعد كده نشتغل على الطبقة دي. انا هعمل شجر الناحية دي، فانا قلت هغمق الناحية دي عشان هيبقى فيها شجر كتير، والشجر بيبقى بيبقى غامق الاول. و... والناحية التانية برضو هعمل شجر، بس مش يعني لسه هبقى احدده. بس انا بعمل تحت الشجر يعني تعتبر الحته دي غامقه. وبعد كده قلت بقيتها انا بملى برضو، بس بملاه بافتح شويه عشان هو هيبقى ان في تلج باين اكتر في الحته دي. فبحط حطيت ابيض على اللون اللي انا كنت حاطاه، اللي هو بيبقى اسود وازرق مع بعض، وده عليه شويه ابيض. بس بدمج اللي هو الحروف اللي هي، عشان في حته انا كنت مغمقه قوي، وده والناحيه فيه فاتحه قوي. فبس انا بدمج الحتت اللي هي جنب بعض، يعني حتة الغامقة والفاتحة بدمجهم في بعض عشان ما يبقوش في فاصل كده غريب. انا كده كده هعمل فوقيهم طبقة يعني. دلوقتي انا باخد الاسود. انا كل ده انا شغالة بنفس الفرشة على فكرة، هي فرشة اللي هي تعتبر نص دايرة، مش عارفة اسمها ايه الفرشة دي. دلوقتي انا بحدد الشجر بتاعي زي ما انتم شايفين. انا بقى عملت فروع ورا، هي كده كده مش هتبان، بس بدي في خيالي بس عشان ابقى فاهمة انا ماشية ازاي. اللي قدام كل ما الشجرة بتبقى قدام بتبقى أكبر، وكل ما الشجرة بتبقى ورا بتبقى أصغر، بتبقى بعيد بتبقى أصغر. فأنا عملت اللي قدام كبير واللي ورا صغير، اللي هو اللي هي الفروع نفسها، اللي هي الجذع يعني بتاع الشجرة.
وبعد كده بنفس الفرشة انا بعمل بس خطوط نازلة لتحت عشان هي زي الشجرة بتاعة الكريسماس، عشان ابقى فاهمة الشجرة بتاعتي هتبقى ماشية ازاي، مش اكتر. انا كده كده هخبي كل ده بورق الشجر نفسه. فبحدد بس اماكن الشجر بتاعي بالاسود. انا هفضل شغالة بالاسود ده اللي بعمل بيه اول طبقة، اللي هو بيبقى ظل تحت كل حاجة. بنفس الفرشة اللي معايا ببدأ انقط، يعني مش انقطها، اللي هو زي اطبطب كده على الشجر بتاعي كله، احدد الاوراق كلها. طبعا الموضوع هلف على كل الشجر. انا مسرعة طبعا الفيديو ده، انتوا لازم تبقوا فاهمين. فانتوا خدوا وقتكم وانتوا بتعملوا اي خطوة من الخطوات دي، مش لازم تبقى بسرعة. بتاخدوا وقتكم على الاخر، ممكن تستنوا حتة تنشف لو انتوا حاسين ان الالوان بتدمج معاكم بزيادة، انتوا حابين ان هي تبقى ناشفة، استنوا ما تنشف وبعد كده كملوا، خدوا راحتكم على الاخر. انا مسرعة الفيديو ده، بس هو يعني مش انا ما بعملش بسرعة للدرجة دي، بس انا بوزع عشان انا مسرعة طبعا هنا، مسرعة جامد عشان كل اللي بعمله ان انا بوزع. بعمل نقط سودا كتير كتير كتير، اللي هي الشجر بتاعي. طبعا كل ما ببعد اللي هو الشجر البعيد بحاول اخف الفرشة او اخدها بزاوية. انتوا لو مش عارفين تستعملوا نفس الفرشة الكبيرة على البعيد، ممكن تستعملوا فرش صغيرة على اللي هي الشجر البعيد، لو انتوا مش عارفين تعملوا النقط دي بالفرشة الكبيرة. انا بخف بس ايدي شوية على الفرشة ما بعمل الشجر البعيد. انا في دماغي كل ده انا حاطه ان الشمس او النور هيبقى كله جاي من اليمين. انا بفكر في الشمس او الاضاءه جايه منين، عشان لما اجي ارسم التلج او الظل يبقى واضح انا بعمل ايه. بس فانا يعني زي ما انتم شايفين انا رحت حاطه الظل عند الشمال في الجبل على اساس ان النور جاي من اليمين. وببدأ احط الازرق والابيض مع بعض عشان هبدأ افتح يعني احط زي تلج. بس الناحية الغامقة، يعني اللي هي مش جاية على شمس، التلج بيبقى غامق شوية، اللي هو مش ابيض فاتح من ناحية الجبل زي ما انتم شايفين. وبعد كده انا ببدأ اوزع الاضاءة بتاعتي او اوزع التلج من ورا لقدام، على اساس ان احنا شايفين الشجر من الشجر اللي قدامنا اول حاجة. فاحنا اكننا بنحط الشجر على بعض. فاحنا لما بنبدأ يعني نوزع اللون بتاعنا من ورا، على اساس ان احنا بنحط الالوان على بعض، يعني بنطلع الشجرة اللي قدام تبقى باينة اكتر. فكل ما بنطلع قدام بنرسم الشجرة اللي هي اقرب يعني. فانا بوزع نفس الطريقة على الاسود اللي انا كنت عاملاه فوقيه، بس بيبقى باين الاسود. هي الفكرة ان الاسود اللي احنا عاملينه تحت ده عشان يبقى يبين الظل اللي في الشجرة. انا حطيت الفاتح، انا هفتح طبعا اكتر من كده، بس حطيت اللي هي درجة افتح شوية عشان بيدي بعد، يدي فيه حتت اغمق شوية، في حتت التلج واضح فيها اللي هو النور ضارب عليها اكتر، فالتلج بيبقى ابيض باين. بس اللي هي الغامقة فبيبقى اللي هو اللون الغامق اللي انا عاملاه ده. زي ما انتم شايفين انا خدت الشجر من ورا لقدام، كل الشجر باخده من ورا لقدام، وانا ببدأ ارسم اللي هو بحدد تفاصيل شوية او بحط التلج بتاعي عليها. بس انا بوزع التلج، هو ده اللي انا بعمله. وبعد كده انا هبدأ افتح الارض شوية بنفس اللون اللي هو مش افتح حاجة يعني، يعتبر اللي هو ازرق على شوية اسود. هو بس عشان اغمق قوي انا كنت بحط شوية مية، عايزة افتح الاول عشان امشي عليها. يعني انا حاطة الفرشة عليها شوية مية، اللي هو اللون كان ابيض مزرق كده شوية. وبعمل انا جايبة الاضاءة من ناحية اليمين زي ما قلت لكم. فانا بوضح ان في اضاءة جاية من هنا، فبفتح في نص التلج والناحية اللي هي تحت الشجر. فالظل بتاع الشجر اللي هو عند اليمين اللي هيبقى ضارب، الشجر اللي عند الشمال ده اللي هيبقى الناحية التانية، مش على ناحية اللي هو الطريق اللي في النص. زي ما انتم شايفين اهو، ده الظل اللي هيبقى باين على اساس ان الشمس جاية من الناحية دي او النور جاي من الناحية دي. والناحية دي فيه اللي هو الظل البسيط بتاع اللي نازل من تحتيه على طول يعني. دلوقتي هبدأ افتح الشجر اكتر. زي ما انتم شايفين باجي من اللي ورا وبطلع على اللي قدام.
انا بحاول اخف ايدي شوية عشان ما البعيد يعني ما يبقاش متغطي خالص بالابيض، وبعمل نفس اللي انا عملته فوق اللون ده، اوزع ابيض اكتر عشان تبقوا شايفين اهو، وبحط نقط بيضة على اساس ان في تلج هنا وفي شمس ضاربة على التلج ده فموضحاه، يعني التلج باين لونه باين هنا. والحتت اللي هي الازرق الغامق ده اللي هي النور مش جاي عليها قوي، اللي هو التلج في الظل يبقى ازرق غامق شوية، يعني اللي هو الابيض بتاعه هو ده جراي شوية. وبوزع الابيض بقى في كل حتة. انا زي ما يعني عشان انا عاملة الشمس من الناحية دي، في الناحية التانية هوزع من ناحية اليمين برضو. انا احط بس في الجبل، ابين الجبل بتاعي شوية من فوق كله، يعني بحط الابيض من فوق على اساس ان هو طرف الجبل من فوق عليه تلج. وبوزع من ناحية اليمين في الشجر اللي هو في ناحية اليمين ده، برضو في ناحية اليمين، اللي هو انتوا بس تبقوا حاطين في دماغكم النور جاي منين وتمشوا كل حاجة على نفس الناحية عشان تبقى الصورة يعني منطقية، يعني ميبقاش في حاجة شكل غريب، يعني ان هي النور جاي من كذا اتجاه. انا دلوقتي انا بس بزود الابيض في الارض على اساس ان التلج يبقى واضح ان ده تلج، فبزوده في كل حتة في الارض. انا عملت في الشجر بزود في الارض شوية ابيض، ما فيهوش اي حاجه، بس ابيض على الالوان اللي تحت. انتوا زي ما انتوا شايفين هي الطبقات اللي بتخلي الرسمه حلوه، انتوا تعملوا طبقات فوق بعض. انا دايما في الاكريليك بحب ابدا بالغامق وبعد كده افتح. انتوا لو في حتت فاتحه عايزين تغمقوا تغمقوا، هو ده الحلو في الاكريليك ان انتوا ممكن تغيروا ولو حاجه باظت تصلحوها يعني بكل بساطه. بس انا لسه بفتح الحتت اللي باينه عشان يبان ان ده تلج، يبقى واضح اكتر، والطريق اللي هو اللي في النص ده يبقى واضح اكتر. وعملت الخطوط اللي هي بتاعة الشجرة على اساس ان هي في نور جاي عليها برضو. وبعمل بس شوية اضاءة بسيطة في الشجرة التانية، يعني بظبط بس اللوحة في الوقت ده، يعني انا شايفة اللوحة كويسة بس بظبط فيها الحاجات اللي انا يعني النور بالذات في حتت ازودها في حتت. انتوا هتقعدوا تفكروا تعدلوا، ممكن تبصوا على صور يعني قصدي التكنيك ده عشان تعملوا، ممكن يعني تشوفوا صورة وترسموها بس تشوفوا انتوا الطريقة تنفعكم. يعني انا بتمنى الفيديوهات تكون كده ان هي تنفع لو انتوا عايزين ترسموا صورة فيها تلج او حاجة، تبقوا فاهمين ممكن تبدأوا ازاي. انا بوضح بس دلوقتي انا بوضح النور اللي في قصدي التلج اللي على الجبل عشان يبقى باين اللي هو البعيد والقريب كل حاجة يبقى باين كويس دلوقتي. بس انا عايزة احط شوية ظل عشان حسيت ان انا فتحت قوي بزيادة، ظل بين الشجر عشان افصل الشجر عن بعضه يبقى باين ان في فاصل، على اساس ان هما يعني الشجر في فاصل بينهم. فبحط بس شوية اسود وشوية ظل بين الشجر وبين يعني ورق الشجر نفسه، لو حسيت ان في حتت كلكعت على بعض اللي هو الابيض بقى كتير لازق جنب بعضيه، بحط شوية اسود فيهم. وبعد كده برضو عايزة اظبط الظل اللي هو تحت الشجر نفسه يبقى اوضح من كده شوية او يبقى اغمق من كده شوية. فبالفرشة يعني حاطة عليها شوية مية، مش مش حاطة اسود كتير زي ما انتوا شايفين، انا بوزعها حتى بصباع، يعني ان هي مية يعني تعتبر اسود فاتح اللي هو تدي طبقة شفافة على اللي هو اللي موجود اصلا، يعني غامقة شوية من تحت، فلما بحط عليه شوية طبقة شفافة اسود بيدي ظل كده بسيط بس ما يغمقليش الدنيا بزيادة يعني. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو ده وتعرفوا ترسموها، وبعتولي قولولي ايه رأيكم وانتوا عرفتوا تعملوها ولا لا. واشوفكم المرة الجاية، يلا باي باي.